بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. جمعة مباركة للجميع. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم هذا الطبق تاع لا فينوازغي، خدمناها بلا بات فويتي ودرت لكم اسرار نجاح لاباط فويتي من الاول حتى للتالي. هاد لاباط فويتي اكسبريس كيما راكم تشوفوا خدمتها تمتم وطيبتهم، وشوفوا كيفاش جات النتيجه. جا الفيطاج هايل وجاني كروستيون. هاد الوصفه ما شاء الله جربوها على ضمانتي في رمضان، مام لي فولوفون تجي هايله لجميع المملحات. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. المورقه واش نحتاجو 500 غرام تاع فرينه، انا هنا غربلتها. نحتاجو زوج مغارف تاع خل ابيض، 4 مغارف تاع زيت، الملح، الماء يكون بارد، والزبده الخاصه بالتوريق. هنا في 500 غرام غادي نستعمل 250 غرام تاع زبده التوريق، غادي ندير لا مواتي تاع هاد لو باكي. انا الزبده عاودت رجعتها في الفريجيدير نسحقها تكون بارده. هنا نديرو القرصه تاع الملح، ندير 4 مغارف تاع زيت. ها المغرفه الاولى، هذه الزوجه الثالثه، وهذه لا كاتريام. ونحتاج زوج مغارف تاع خل، هذه الاولى وهذه لا دوزيام. نخلط كلش مع بعض هكذا. ونبدا نزيد في الماء بالتدريج. الماء يكون بارد، انا درته في المجمد، عمرته ودرته في المجمد. نليموها بنشف، هاد لاباط تجي ناشفه ما تجيش جاريه، وما نعجنوهاش غير نليموها كما راكم تشوفوا. هادي هاد لاباط وما نكونوا قاعدين نجمو نديرو منها، خدموا غير لا بوتيت كونتيتي باش ما تغلبكمش. غير برطله تاع فرينه كل خطره ديروها هكذا شويه وتقيسوها في الكونجيلاتور. من يجي رمضان لا ربي يكتب لنا وكنا ملحيين نلقاوها جاهزه، نجبدوها غير نخدموا بها. هذاك راني لاين فيها. هاودي لاباط تاعي راهي جاهزه. هاودي ندير في لي بلون دو طرافاي غير شويه تاع فرينه، غير شويه هكذا. نجيبو هذيك لاباط تاعنا نحطوها ونبدا نحل فيها. وهنا تحلوا لاباط تاعكم كيما راكم تشوفوا على شكل مستطيل ولا مربع، وتقدبوا لاغاب. نربي كامل هذيك الزبده تاع الفيطاج، نربيها كامل 250 غرام، نربيها فوق هذيك لاباط اللي كنا حليناها. روحوا معها بالعقل حتى اللي تكمل كامل هذيك لا كونتيتي تاع الزبده، ونوزعوها بشكل متساوي كما راكم تشوفوا حتى اللي نكمل كامل لا كونتيتي. ها هي هنا بعد اللي ربيت كامل هذيك الزبده نجيو نطويوها على 3. نسيو كيفاش نوزعوها بشكل متساوي كامل. نجي دركا نطويها هكذا. نسيو كيفاش هادو الاطراف نسقدوهم، ونعاود نجي ولا نطويها المره الثالثه. هاهادي نسيو كيفاش نجيبو هادوك الاطراف نسقدوهم هكذا، نلصقو هادي مع هادي. فوالا هكذا.
هذه هكذا تتعد الطيه الاولى. نجيو دركا بالرولو نسيو كيفاش نحلو. دركا تساعدنا تنتحل فاسيمون باسكو راه فيها الزبده الداخل. ها هادي هنا غادي نعاود نحلها على شكل مستطيل للمره الثانيه، ونعاود نطويها 3 طيات ثاني، ونعاود بنفس الطريقه نعاود نحلها بالغولو للمره الثالثه، ونعاود نطويها على 3 كيفي غادي نديرو 3 طيات وتكون لاباط جاهزه معنا. وهنا راني نحل فيها للمره الثالثه، وغادي نطويها بنفس الطريقه اللي درناها في الطيه الاولى والزوجه، وتكون لاباط تاعنا جاهزه مباشره تبداو تخدموا بها. ها هادي وتعطينا نتيجه هايله. نجو نديرو هي الاخيره. ها هادي نسيو كيفاش هنا باش نديروهم كيف نلزوها هكذا. وها هادي شوفوا هذوك الطبقات تاع الفيطاج، شوفوا البنات هذاك الفيطاج كيفاش يجي داير. فوالا ها هادي انا زدت قسمتها درت 4 با. شوفوا الفيطاج داخل كيفاش جا داير، كاين اللي غادي نخدم بها وكاين اللي غادي نقصها. هذه تنفعنا بزاف في رمضان. هنا غادي نحتاج كاس ونص تاع حليب، ها هو نص كاس واحد اخر. غادي ندير معاهم لافاني، غادي ندير مغرف ونص تاع مايزينا، هذه مغرف بيان بومبي، نزيد نص مغرف نقص شويه هكذا. غادي ندير 3 معالق تاع سكر، والحلاوه كل واحد كيما يبغي، بغيتو تنقصوا بغيتو تزيدوا السكر. هاهي 3 سكر. وهنا غادي نجي نضيف حبه تاع بيض كامله، وهنا غادي نضيف غير الصفر، ونحطها فوق النار حتى اللي تعقد لي ونوريها لكم. هذه هي لا كريم تاعنا بعد اللي طابت، تجي شابه هاد لا كريم. ها هادي دوك نخليها على جنب، نخليها حتى اللي تدفى ونبدا نخدم بها. هكا نجيبو قطعه من هذاك انا درتها في الفريجيدار غير لو طون اللي رحت خدمت هذيك لا كريم، نديرو غير شويه بالفرينه ثاني شويه هكذا على الوجه، ونجي نحل لاباط غير بالعقل. هنا غادي نقلبوا لاباط تاعنا نحلوها كما راكم تشوفوا. نقصت شويه تاع مقاطع باش ما يجيش الفيديو بزاف طويل. مهم كاش اللي ما يعرفش يحل لاباط نحلوها هكذا على شكل مربع ولا على شكل مستطيل كما تبغوا نتوما. ها هادي ومن بعد نجيبوا لا كريم ونديروها الداخل. هاي من هذيك لا كريم بعد اللي دفاتنا شويه، شوفوا كيفاش تكون دايره. ما تخلوهاش حتى اللي تبرد كومبليتمون باسكو تجمد هذه، باسكو فيها النيشه، والحاجه اللي تكون فيها المايزينا من بعد من نخلوها تكدب روحها. حنا نسحقوها هكذا تكون شويه، ما تكون بارده ما تكون حاميه. نديروها كاع على وجه هاد العجينه، ومن بعد نحكمو الزبيب. انا كنت فورته من قبل باش يجيني طري وشباب، ونديروه في الوسط ونروليوه على شكل حربوش، ومن بعد نقطعهم ونخليهم في الفريجيدار حتى لي تحكم روحها هذيك لا كريم شويه. عاد نجو هكذا بيدينا نسيو نبسطوها غير شويه
كما راه باين في الصورة. وما ننساوش البنات رانا نخدموا ورانا نستغفروا. غير هاك حبيبات، انا غير اللي كان باقي لي زبيب هذا خدمت به حاجه واحده اخرى، بقات لي بوتيت كونتيتي راني درتها هنايا الداخل. هو الهدف من هذا الفيديو سي بوكو بلوس لا بات فويتي باش نستعملوها في رمضان لحيانا الله. هاد الوصفه بزاف ناجحه، وكما شفتوا ديروها في وقفه ما تشدناش بزاف، وانا غير خدمتها بديت نخدم بها هاد الاشكال. وشوفوا كيفاش هكذاك وخرج لي الفيطاج وجات شابه. شوالا تاني سر من اسرار باش تنجح لنا لاباط فيتي، ما باش هذاك الفيطاج يجي شباب وتخرج لنا مرقه، لازم الفوغ يكون حامي بزاف. خلوا الفوغ تاعكم يسخن بيان كوم يلفو، باسكو هذيك درجه الحراره العاليه تساعد في الفيطاج. انا هنا درتهم غير صغار، وانتوما الحجم والاشكال نتوما تحكموا فيهم، وكل واحد يديكوري بالحاجه اللي تكون عنده. ديجا انا هاد لو بان وغيزان درتها لكم من قبل بوصفه مغايره ماشي بلا بات فيتي، وما درت فيه الداخل لا كريم، درت فيه غير الزبده وشفتوا السكر تاني تجي بنينه. وكما يقول لك الجود بالموجود، كل واحد يخدم بالصوالح اللي يكونوا عنده. هادو هما بعد اللي كملتهم كاملين غادي نحطهم في بلاطو ونوريكم كيفاش نزينوهم. دركا غادي نجيب هذوك الحبات تاوعي ونجي نصفهم في بلاطو هكذا، نخليو لي سباس ما بيناتهم. كما انا هنا لا كريم راهي شويه دافيه، غادي ندخلهم في الفريجيدير نخليهم حتى يحكموا رواحهم عاد باش نجو نسقدوهم. هنا غادي نعاود نجيب نفس الطريقه، نجيبو ان نوتر مورسو هكذا نخدمو به. هذا هو الجزء الثاني. نشوف كيفاش نديرو هكذا باش يطيحوا لنا كيف كيف ابوبري، ونجي نقطع هنا في الوسط هكذا، نجي هنا نقطع في الوسط باش نديرهم على هذا الشكل. غادي نجيب هذه البلاصه دائما غادي ندير هكذا، وغادي نحكم لي بيبيت دو شوكولا نديرهم هكذا. غادي نعمر كامل هنايا هكذا لي بيبيت. هنا غادي ندير شويه تاع ما في الاطراف، هذا غير ما، ها هذا غير ما، نجي ندير هنايا في الاطراف باش من بلا ما يتحليش. نعمل هكا ونشوف ونبلو. نجي هنا نفس الشيء، نجي هنايا نضغط باش يتبلع لي. غادي ندخل هذا على جنب، وهذا نحكموه نقلبوه ثاني ونخدمو بنفس الشيء كيما درنا مع الاخر. هاهاتي نمشو هذيك لا كريم الداخل باش تطلع لنا الفوق. غادي نجي نقطعوهم كيما تبغوا نتوما وكيما بغيتو، هما على هكذا. هذا هو الشكل الثاني تاعنا. وهنا غادي نجي ندير لهم تزيين بسيط كيما راكم تشوفوا.
درت غير هكذا خطوط بالخدمي باش من يطيبوا لنا يجي الشكل تاعهم شباب ومتحوف هكذا، حتى اللي يكمل كامل لا كونتيتي اللي راهي عندي نستفهم في البلا. وهذا هو بلاطو تاعنا تاني راه جاهز. دوك نعاود ندخلهم فريجيدير قد ما هذيك لا كريم تحكم روحها وندخلهم من يطيبوا. دركا هاودو بعد اللي مرت عليهم 10 دقائق نجي ندير عليهم هكذا شويه تاع بيض من الفوق وندخلهم يطيبوا. انا البانسو حوست عليه ما جبرتوش وما عنديش الوقت، ايوا راني ندير هكذا وخلاص. هاودا البلاطو تاعي بعد اللي كملت له درت لهم كامل هذوك الحبات، درنا لهم البيض ندخلوهم يطيبوا على فرن نكونوا مسخنينه من قبل على اعلى درجه. من ندخلوهم نقصوا للنار شويه، لاباط فويتي تبغي النار تكون شويه مجهده، غير نشوفوهم طابونا من تحت وطلعونا نشعلوا عليهم يدو تحميره شابه من فوق ونخرجوهم. وهذا الشكل تاني نجو نضغطوا عليه ضغطه خفيفه وهو تاني ندخلوهم يطيبوا تيدونا تحميره شابه ونعاودو نخرجوهم. شوفوا البنات بغيتكم تشوفوا الفريطاج كيفاش يجي داير. هذا انا ما عنديش فرن مروحه، شوفوا كيفاش نفخوا لنا. هادو البنات شوفوا كيفاش يجوا الحمر الوجه، وكما شفتوا لاباط فيتي ما خليتها ريحت ما روبوزات ما والو. وشوفوا الفريطاج اللي طاح لنا، شوفوا النتيجه اللي خرجنا بها، شوفوا هذاك التحمر كيفاش داير. دوك يطيب الشكل الثاني ونعاود نوريهم لكم في صحن التقديم. غادي نجيو هنا البنات نديروا لهم تزيين خفيف، نديروا هكذا نجيبوا سكر غلاس وندردروا هكذا. شوفوا كيفاش هاودا بعد اللي كملتهم كاملين ومن بعد نوريهم لكم في صحن التقديم. وهذا الشكل الثاني اللي درناه باون غيزان، انا غير شفتهم طابو من التحت عاودت جبتهم درت عليهم غير ابين هكا شويه تاع بيض من الفوق باش يدونا هاد التحميره الشابه، وعاودت قلحتهم. شوفوا كيفاش يجوا دايرين باون غيزان جا بزاف بنين. وهنا عندي شويه تاع ناباج غادي نحكموا وهما هكا حامين، نجو نديروا عليهم هنا بالبانسو. هنا اونفان لقيت البانسو تاعي هاوادو، شوفوا كيفاش تجي والله لا يجيو خير من تاع المحلات. جربوا هاد الوصفه على ضمانتي تجي بزاف بنينه وبزاف ناجحه. وكيما راكم تشوفوا البلاطو تاعنا كيفاش جا داير، يجي بزاف بنين وبزاف همي. شوفوا كيفاش مام الفريطاج يجي هايل. هاودي دوك نسيي معكم حبه هنايا. هاودي شوفوا كيفاش، شوفوا هاودا شوفوا كيفاش يجوا دايرين. راكم تسمعوا في القرمشه. شهيتكم في الجنه ان شاء الله بصحتكم.